في الاستوديو الأستاذ عادل مهنا خبير اقتصادي. أهلا وسهلا بك. أولا، هل نحن يعني بصدد ربما في الأسابيع أو الأشهر المقبلة أزمة غذائية في مصر، في حين كان هناك نفي لهذه الأخبار؟ ما هو تحليلكم لهذه الأوضاع؟ في الواقع الأمور بدأت تأخذ مجرى خطير من الجانب الاقتصادي، خصوصا طبعا مع وجود حالة التسيب اللي ظهرت أخيرا خلال المظاهرات، وعدم وجود الشرطة والأمن في الوقت نفسه، فأدت بالتأكيد إلى غلق كثير من المحلات التجارية إلى آخره. فطبعا المتطلبات الأساسية اليومية للمواطن المصري أصبحت غير متاحة. كان في بعض أزمات في الحصول على رغيف الخبز، واللي أعتقد في بعض المناطق ابتدت هذه المشكلة تحل تدريجيا، ولكن هناك كما قلت هناك ضرورة وحاجة ملحة للإفراج عن هذا الموقف الاقتصادي المتأزم، وإعطاء المواطن الفرصة أنه يحصل على مستلزماته اليومية بالرغم طبعا من استمرار المظاهرات. نعم، هل هناك يعني بالفعل مخاوف من حدوث مشكلة في الأمن الغذائي، أم كما قيل منذ قليل هناك تصريحات تفيد بأن مصر لن تتعرض لهذه الأزمة قبل 6 أشهر، هناك فائض أو هناك مخزون كافي إلى نهاية شهر يونيو حزيران المقبل؟ أعتقد أنا موافق تماما أن ما فيش أزمة خلال الفترة الحالية. أعتقد المخزون الموجود حاليا يكفي لمدة فترة عدة أشهر، ليس هناك قلق من هذا، ولا يجب إسراء ووضع مزيد من التوترات على الموقف من ناحية الأمن الغذائي للمواطن. حاليا هناك ما يكفي، ولكن يجب العودة في أسرع وقت ممكن إلى الحياة الطبيعية من أجل أن يجد المواطن ما يحتاجه بالنسبة للقوت يوميا. نعم، البورصة تضررت أيضا بشكل كبير، عدة مليارات، عشرات المليارات، بالإضافة إلى أيضا قطاع النفط والغاز. كلمة عن الأضرار التي قد لحقت بالسوق المصرية في هذين المجالين. هو ما فيش شك أن سوق البترول الآن ينظر إلى ما يحدث في مصر باهتمام شديد، مع العلم طبعا أن هناك ما يعادل 1,000,000 برميل بيعدوا قناة السويس يوميا. مصدر البترول بالنسبة لمصر ما يعادل حوالي 2 مليار دولار سنويا. فمن الواضح أن الموارد البترولية تمثل جزء كبير، بالنسبة هي المصدر الثالث للعملة الأجنبية بالنسبة لمصر. إذن هناك ضرورة أيضا للحفاظ على هذا التدفق بالنسبة لقناة السويس وعدم المساس به حاليا. نعم، هناك هروب إذا صح التعبير لأعداد كبيرة من الأجانب، من بينهم ربما المستثمرين. ما تداعيات ذلك على السوق المصرية؟ هو شيء طبيعي، دائما الاقتصاد ورأس المال دائما بيكون حساس بدرجة كبيرة إلى ما يحدث من توترات اقتصادية وتوترات بالذات سياسية. فشيء طبيعي أن بعض الشركات طبعا بدأت تغلق أبوابها مؤقتا، وأعتقد أن ده يعتبر حل مؤقت إلى حين الوصول إلى حالة تفاهم ووصول إلى حل مناسب في الفترة القادمة إن شاء الله. شكرا جزيلا لك سيد عادل مهني الخبير الاقتصادي.